قضية فيه، بان لي l'Europe فيها، بان لي l'Asie فيها، بان لي l'Afrique فيها، بان لي مع une fois كيبان لي شي واحد الخوت ما مركزش، تندوي فلسفة ماشي اشخاص. Une fois كيبان لي شي واحد ما مركزش، كنعرف النهاية قريبه. انا خويا ما مركزش، النهاية قريبه. اي واحد ما مركزش، النهاية قريبه. هادي الشباب déjà دويت على هاد ال slide هذا، بلي راه التركيز هو اللي مهم، ما تبقاش ت varier. بزاف ديال الناس تيبغي يدير بزاف الحوايج، وهادشي الشباب راه اصدقاء ديالنا، ولكن بعض المرات تيكون صعيب تصحى الصديق ديالك ملي تيكون ناجح، كتخليه حتى لا احتاج، قال لك راني عندي مشكله، تعاون. Meeting وشوف هذاك ال performance طاحت، وال call center اللي ال performance ديال شي حاجة دروبات يوميا، هادشي خاص يقول لا خويا، هذا هو الموتور، حيد هذا اللي كاين في الشركه. وممكن عاوتاني انت مثلا spécialiste تقول لك راه انا هو الموتور، يعني فهمتي الشباب، انت ما تعرفش غادي تمشي زوايا متعدده، ماشي تقول لك راه، ولكن راه حنا كنكملوا بعضياتنا. كاين اللي تسمع من ال domaine ديال ال logistique في الميت ولا ما سمعتيهاش، اللعيبة سميتها المهم هذيك اللعيبة اللي كتركب فيها السكوتش، كتسد عليها وكدور الكرتونه، دوزتها كيفاش كتخدم كذا، تلقاك جرحت الكرتونه لان فيها واحد السنان هكا، فهمتي؟ لان ومشيت شفت ال warehouses كيفاش كيخدموا، كيفاش كيستوكيو، وشفت les robotiques وال manuel، فهمت ماشي خدام، لان بغيتي تقول انت واعر في شي حاجة تكون تعرف اكثر من 10 ساعه، ما ضربش 10 ساعه، ما ضربش شي سيمانه ال fulfillment، ضرب شي سيمانه ال fulfillment باش دير ال fulfillment الاوردرات كامل. غادي تختار après، تختار مهارة واحده، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه، اللي انت فيها واعر. درنا واحد la page سميتها التعليم التجاري الالكتروني، كطلع تطلع لك المفيد، كنا دايرينها في YouCan. هذيك la page ديال التعليم التجاري الالكترونية كانت كتطلع YouCan، كانت كتجينا واحد 2000 حتى 3000 visiteurs par jour، الدراري كيتفرجوا، منهم واحد 10% كيحاولوا. شكون اللي يشارك معنا هنايا يهز يديه؟ Okay. ودابا غندوزو للفائز الاول وال créatif رقم واحد في هذه المسابقة ديال احسن مسوق. نقدروا نسميوه احسن مسوق لان l'algorithme ديال والفائز بالمرتبة الأولى هو تحت تصفيقاتكم. تصفيقات، تصفيقات الشباب. الشاب أو الشابة محمد. Green Media News، جريدة الأخبار الشاملة. لا تنسوا متابعة جريدة الإعلام الأخضر على جميع منصات التواصل الاجتماعي.